السلام عليكم حبايبي، نورتوا يوميات مطبخي. اللهم بارك لنا في أرزاقنا واجعل أيامنا مليئة بالراحة والخير والبركة. فيديو اليوم جبت لكم فيه وصفتين سهلين وطيبين، أكيد راح تحبوهن ويدخلوا لقلوبكم. يلا نبلش على بركة الله. أول شي بلشت بتقطيع صدورة الدجاج. هلا أنا بدي أطبخ بصدورة الدجاج. طبعا أنا رح أقطعهم لمكعبات صغيرة، تدري إذا بدك أنت تسلقيها وتشرحيها لشرائح، بتقدري إنك انتي تقليها. أول شي بلشت أنا بتقطيعها. طبعا انتي تقطعيها على حسب نظريتك، مثل ما انتي بتحبي القطعة تكون كبيرة أو صغيرة. أنا بحب أقطعها يعني بطريقة وسط، مكعبات وسط إنها تكون. لاحظي كيف حبيبتي أنا مقطعها لمكعبات وسط. هلأ هون عندي بدي أقطع السفينة التانية أو صدر الدجاج التاني. في ناس بتحكي لها سفاين وفي ناس بتحكي لها صدور دجاج. أنا بدي أقطعها للوصفة التانية. أنا بفيديو اليوم عملت لكم ملوخية ورز، وعملت لكم صينية بطاطا بصدورة الدجاج. لاحظي كيف حبيبتي لازم تكون صدورة الدجاج للبطاطا بالفرن شرحات رفيعة. هون أنا بلشت، عندي أنا ملوخية ناشفة. طبعا في ناس بتفرز الملوخية تفريز وفي ناس بتنشفها تنشيف. أنا عندي إياها ناشفة. بتقدري أنتي أول شي تنشفيها وتقدري إنك تحطيها تفرزيها بالفريزر. أول شي بغسلها بوش مي باردة، لازم تغسليها بوش مي باردة. لاحظي أنا كيف عم أضغط على الملوخية شوي شوي مشان إنها ما تتكسر، لأنها الملوخية ناشفة. بتضلك تضغطي عليها هيك لحتى تدبل وتطرى الملوخية عندك. طبعا حسب الملوخية، بس تشوفي إن الملوخية طريت معناها ما عاد بدها غسيل، توقفي إنك أنتي تغسليها. أنا حبيت إني أغسلها وشين. هذا الوش التاني للملوخية، الوش التاني بيكون مي فاترة. لاحظي إنها ما تكون سخنة منشان الملوخية ما تطرى كتير وتسهل عليكي بطبخها. بعد هيك بتبلشي بتعصير الملوخية، لازم تعصريها منيح من مية الغسيل اللي انتي غسلتيها فيها. لاحظي أنا كيف عم بجمع شوي شوي. وهيك خلصت من غسيل الملوخية. هلأ في ناس بتحط لها كزبرة، في ناس ما بتحب إنها تكون معها كزبرة، حسب كل واحد وشو بيحب. أنا بحط لها كزبرة، طبعا كزبرة خضرة. تفرمي الكزبرة بتكون إنها فرم ناعم. هون أنا بلشت بتنقاية الكزبرة. طبعا أنا مثل ما خبرتكن إنه كلياتنا بنكون إيد وحدة بالمطبخ. وبتبلشي بتقطيع الكزبرة لناعمة. هلا الكزبرة بتدوب بالطبخ، بس الأفضل إنك أنتي تقطيعها ناعمة. لاحظي أنا كيف عم بفرم الكزبرة تكون إنها ناعمة. هلأ في كتير من الأهالي ما بيحطوا كزبرة للملوخية، بس الطريقة الشامية لازم إنك أنتي تحطي لها كزبرة. هون أنا بلشت بتقلاية الملوخية. لما تقلي الملوخية لازم إنك تقليها بالسمنة. هلأ بما إنه أنا الملوخية عندي كتيرة، أنا بحب إني أقليها على وجبتين، مو وجبة واحدة، لازم إني أقليها على وجبتين.
يعني على مرتين إني أنا أقليها. بتقلي الملوخية لحد ما تاخد نكهة السمنة كاملة. طبعا انتي بتحطي سمنة حسب نظريتك، يعني كل ست بيت وبتعرف قديش هي بدها تحط لطبختها سمنة أو زيت أو أي شي لازم تضيفه على الطبخة. طبعا أنا هي طريقتي بطبخ الملوخية، لازم إني أقلي الملوخية دائما لحتى تاخد نكهة السمنة كاملة. عبارة هي عن طريقة كتير سهلة وسريعة وما بتغلبك بالطبخ. طبعا مع كل وجبة ملوخية أو كل حطة ملوخية بالطنجرة لازم تضيفي سمنة من أول وجديد، لأنه بتكون الملوخية أخدت كل السمنة يلي انتي حطيتيها. هلا في ناس بتحط الملوخية بتقليها على مرة واحدة، بس أنا بحب إني أقليها على أكتر من مشان مرة الملوخية تاخد نكهة السمنة كاملة. لاحظي كيف الملوخية بتمتص السمنة، هيك بتطلع عندك الملوخية طيبة طيبة وكتير بتشهي. هلأ في ناس إنها بتحب تقلي الملوخية مرة واحدة. هلأ برجع بضيف سمنة مشان أقلي صدورة الدجاج. نزلنا صدورة الدجاج على السمنة، بتقلي صدورة الدجاج لحد ما تاخد نكهة السمنة تاخد اللون الذهبي. هلأ إذا انتي كنتي سالقة الدجاج أو سالقة صدورة الدجاج تاخدي مرقة الدجاج للملوخية. هلأ أنا عندي هون بس بدي أقلي صدورة الدجاج تقلاية. حطيت فلفل أبيض، حطيت لها ملح، طبعا انتي بتحطي رشة فلفل أبيض ورشة ملح لأنه انتي بدك تضيفي ماجي عليها. هلأ بتنزلي عليها التوم الصحيح مشان تقليه مع صدورة الدجاج. هلأ في ناس ما بتحط لها توم صحيح مرتين، بتحط لها توم مدقوق وتوم صحيح. أنا بحط لها توم صحيح وتوم مدقوق. في ناس بس بتحط لها توم مدقوق. طبعا انتي بتقلي التوم لحد ما ياخد نكهة السمنة كمان وياخد اللون الذهبي من التقلاية مع صدورة الدجاج. طبعا الملوخية روح قلبها التوم، هيك أنا بضيف عليها توم صحيح وتوم مدقوق. حطيت ماجي هون، لاحظي أنا رشيت ملح بس ما كترت لأني أنا بدي أحط لها ماجي. حطيت لها شوية مي مشان إنه تكون الملوخية طرية شوي، تستوي حبة التوم وحبة الصدر الدجاج. ومنه منشان ما تحترق الطنجرة بتضلك عم تحركي حتى لو انتي حطيتي شوية مي مشان انه المي يلزقوا بسفل الطنجرة، بتضلك انتي عم تحركيهن. هلأ بعد ما استوت عندي صدورة الدجاج واستوت حبة الثوم بنزل عليها الملوخية كاملة. لاحظي أنا بالتقلاية قليتها على مرتين، بس لما بدي أطبخها بطبخها مرة كاملة، يعني مرة واحدة بتطبخيها. وبتقلبي الملوخية مع صدورة الدجاج والثوم لحتى ياخدوا كلن من نكهة بعض. بتضيفي لها شوية مي. وهون أنا بدي بلش
تقشير البطاطا لأني بدي أعمل وصفة صينية البطاطا بالفرن مع صدورة الدجاج. طبعا أنا بدي أعمل كمية قليلة لأنه متل ما بتعرفوا الدنيا رمضان والواحد صايم، ممكن إنه ما ياكل كتير، فحرام يعني إني أعمل أكل كتير وآخر الشي إني كبه بالزبالة أو هاي. فأنا يعني بعمل كمية قليلة مشان إنه الأكل ما يضل، وإذا ضل الأكل بخليه لتاني يوم وبسخنه مع سفرة تاني يوم. هلأ سبحان الله الواحد بالأيام العادية بيعمل كميات أكتر من هيك لأنه ما بيكون صايم، بس مع الصيام الواحد ما بيقدر إنه ياكل دفعة واحدة، فلهيك أنا بحب إني أعمل كميات قليلة. بتقطعي حبة البطاطا لدوائر، دوائر رفيعة طبعا، بس ما إنها تكون كتير رفيعة. لاحظي أنا كيف عم قطع حبة البطاطا لدوائر كاملة. لا مو شرط إنها تكون كتير رفيعة ولا إنها تكون كتير سميكة، مشان تستوي معك حبة البطاطا. طبعا أنا بصينية البطاطا بالفرن بقلي البطاطا لحتى تاخد اللون الزهري بالزيت. بحب إنه تكون حبة البطاطا لونها زهري اللي هو اللون الذهبي يعني، وتكون إنه شو نكهة القلية فيها. هلأ منه انتي بتستوي الحبة، إنه بتستوي البطاطا، ومنه إنك انتي تاخدي اللون الطيب إلها. لاحظي كيف صارت الملوخية عندي، هون طلعت البطاطا من الزيت، لاحظي حبات البطاطا كيف لونهن، طبعا منظر شي بشهي. هلأ بلشت بدي أقلي صدور الدجاج لصينية البطاطا. حطيت زبدة وزيت، طبعا أنا قلتلكن ليش أنا بحط زيت مع الزبدة، مشان إنها ما تحترق الزبدة دغري. لا يعني انتي حسب الكمية اللي انتي عاملتيها بتقدري تحطي زبدة وزيت لصدور الدجاج. أنا ممكن إني أشوفها كتيرة أشيل منها، ممكن إني أشوفها قليلة بضيف عليها مرة تانية، بس أنا هيك أنا شايفتها إنها كتير كتيرة، مشان هيك رح قيم قطعة الزبدة هاي، لأنه هيك الزبدة عندي كافية لصدر الدجاج اللي أنا بدي أحطه. بتضيفي صدر الدجاج على الزبدة وبتقليه. هلا انتي الأفضل إنك تتركيه شوي بعدها بترجعي بتقليه، بيكون هيك صدر الدجاج أخد نكهة الزبدة كاملة، لأنه إذا حركتيه كتير بصير بيعطيكي متل المي، وأنا ما بدي إياه إنه ينسلق سلق، لأ بدي أقليه تقلاية مشان نضيفه على صينية البطاطا.
أنا بحب إني ضل أقلب صدر الدجاج لما يستوي ويبلش إنه ياخد اللون والطعم من الزبدة. طبعا كل ست بيت هي ونظريتها إنها شو تضيف على صدر الدجاج لصينية البطاطا. أنا بحب إني أضيف له ملح وماجي وبهارات دجاج وفلفل أبيض أو فلفل أسمر إذا أنت ما كان عندك فلفل أبيض مو متوفر. نحط رشة صغيرة من الفلفل الأبيض، رشة صغيرة من بهارات الدجاج. هلأ في بهارات دجاج حمرا وفي بهارات دجاج بيضة، مكعبين من الماجي، هلأ إذا أنتي شفتيها إنه بدها ملح بتضيفي لها رشة ملح، بس أنا ما كانت بحاجة إني أضيف لها ملح، مشان هيك بس حطيت لها ماجي. طبعا إذا مو متوفر عندك ماجي مكعبات تقدري تضيفي ماجي بودرة، أنا اليوم ما كان عندي متوفر ماجي بودرة لهيك حطيت لها ماجي مكعبات. لازم تكون نار الغاز عالية على صدر الدجاج مشان يستوي. طبعا بتقلبي صدر الدجاج لحتى ياخد نكهة البهارات والماجي اللي انتي ضفتيها. هون حبيبتي بتشوفي انه استوى عندك صدر الدجاج، بتضيفيه فوق صينية البطاطا. عادي مو مشكلة، أنا احترق عندي شوي الماجي مع إنه كانت الزبدة كافية لإني أقلل الصدر تبع الدجاج. بعدها بتحطي لها مي، طبعا المي حسب نظريتك لأنه أنا بدي أغليها شوي على الغاز بعدين حمر وشها بالفرن. لاحظي أنا حبيبتي قديش حطيت مي لكمية البطاطا يلي موجودة عندي بالصينية مشان إنها ما تطلع ناشفة، لأنه انتي بدك تغليها وترجعي تشوي وشها بالفرن. هون بلشت عندي طبخ الرز، لازم الملوخية جنبها صحن رز بشعيرية. هون أنا شفت عندي السمنة كانت كتيرة فقللت منها. طبعا أنا بطبخ الرز مثل ما شفتوا بسمنة وزيت، الزيت بيعطي لمعة والسمنة بتعطي نكهة كتير طيبة للرز. نزلت الشعرية على السمنة، بلشت بتقلاية الشعرية لحد ما تاخد اللون الذهبي. طبعا أنا بحب الشعرية يكون لونها ذهبي.
مثل ما حكيت لكم حبايبي، كل ست بيت وإلها طريقة طبخ بالرز اللي بالشعرية. أنا بعتمد هاي الطريقة دائما. طبعا الشعرية بتاخد وقت لحتى تتقلى وتاخد اللون الذهبي. بعدها نزلت عليها الرز، بقلي شوية الرز مع الشعرية لحتى ياخد نكهة السمنة والشعرية المقلعة. طبعا أنا غليت صينية البطاطا كم غلوة على الغاز، ضل علي بس تحمير وشها بالفرن. حطيت المي للرز حسب النظرية. طبعا يمكن انتوا تسألوا ليش دغري مية الرز غلت، لأني أنا كنت مسخنت لها مي على سخان المي، خليت المي تغلي، ضفت لها ملح. طبعا الملح يعني حسب الرغبة اللي انت بتحبيها، في ناس ما بتحب الأكل يكون ملحه ظاهر. هلا أنا بحط بصينية البطاطا توم وحمض الليمون، أو إذا كان عندك ليمون. لاحظي حبيبتي مثل ما قلت لك أنا بحط للملوخية توم مدقوق وتوم صحيح. بعد ما استوت عندي الملوخية ضفت لها توم مدقوق. طبعا أنا من زمان مستوية الملوخية عندي، بس تركتها لحتى ما يقرب إنه يأذن أذان المغرب، ضفت لها توم المدقوق. هلا بضيف عليها الكزبرة. أنا ما حبيت إني أضيف الكزبرة وأرفع الملوخية عن النار، لا قبل ما يأذن قلت بضيف عليها الكزبرة، وبلش إنه هون يذكر عنا. مشان هيك لما بلش تذكير حطيت الكزبرة والثوم، طبعا الثوم المدقوق. بتقلبي الملوخية مع الكزبرة عشان الكزبرة تاخد كل الملوخية والملوخية تاخد كل الكزبرة، حتى إنه الملوخية تاخد نكهة الكزبرة تماما.
هلأ هيك خلص بتوقفي تحريك الكزبرة مع الملوخية. شوفيلي على المنظر يا حبيبتي كيف كل حبة رز هي وأختها جنب بعض. هون عندي الملوخية أخدت كل طعمة الكزبرة استوت، وصينية البطاطا حطيتها بالفرن لحتى إني أشوي وشها. وهلأ بعد ما استوى عنا الرز واستوت عنا الملوخية بلشنا نمسك بالأكل لأنه طلع عنا بأذان المغرب، إنه بلش يذكر عنا بالجامع. إن شاء الله هيك يا رب دايما يكون صياما مقبولا وأفطارا شهيا علينا وعليكم يا رب. شوفيلي منظر الملوخية. طبعا الملوخية أكلة ملوكية. والله إنه منظر بشهي وبيدخل للقلب فورا. وهي عندي صينية البطاطا مع صدور الدجاج بعد ما حمرت وشها بالفرن. وهيك كانت سفرتنا لليوم يا حبايبي. بتمنى إنكم ما تملوا من الفيديو، وأنا كان عندي أكل من قبل بيوم سخنته، لأني أنا مثل ما خبرتكم ما بحب إني كب أكل إنه يزيد عندي. بتمنى كمان إنه كل فيديو بنزل لكم إياه ما تملوا منه.